افتحوا الثلاجة، افتحوا البراد، افتحوا الميكروويف. بالراحة بالراحة. لقيتوا حاجة؟ أكيد حاجة، أكيد مش هاخدها صح؟ إيه اللي الاتنين بيحبوا قوي؟ شوف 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 طرف الدبدوب دي. شيء له خاصة بنسيم. شيء خاصة بنسيم. اوبا اوبا، جرب حظك مرة أخرى. جايز كده قوي قوي كنت. وريني كيف هيدي كانت هون؟ مبروك، شو جرب حظك مرة الورقة أخرى. دي ايه؟ بس والله العظيم ما بعرف شو حسيت انه كان يكون في شيء هون. شيلوا عليها بنسيم، هيدا بياكل بياكل بعد ما يا عم انت بتجري ورايا ليه؟ حاسس ما في ورقة بالحالة انه هيدا جرب حظك مرة أخرى. شو عم شوف بالجبن حنا؟ كم انت ذكية حنا. ميرسي. شيء له علاقة بنسيم. مفيش هنا؟ ممكن يكون هنا على فكرة الورقة شيء له علاقة بنسيم. مفيش؟ موجودة؟ لا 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 لا. طب عايزين مساعدة كمان يا كنترول. حاجة خاصة بإيه؟ تليفون ايه؟ لا. كنترول، سؤال، المطرح هو شيء بيجمع، هو بيجمعنا ولا الشيء هو اللي بيجمعنا؟ المطرح هو اللي بيجمعنا ولا الشيء هو اللي بيجمعنا؟ شيء بيجمعنا كلنا. شيء له علاقة بنسيم. هو ده المسرح الوحيد اللي بيجمعنا كلنا. كنترول. في ورق كتير قوي. الجيم كلنا بنقعد ننزل في الجيم. شيء تاني please. okay، نحن عم نبش على ورقة، واللي بيلاقيها واللي بيلاقيها بيربح. فكل حدا ورقة واللي بيلاقيها بيربح. والشيء خاصة بنسيم. شيء خاصة بنسيم. ثاني مساعدة، كلنا بنحبه. ثاني مساعدة هي انه كلنا بنتفق عليه. ببني بيننا حاجز. شو؟ كلنا بنحبه. مش معقولة بالغباء ده. بصوا ثانية بس ثانية. يا عم حط هالصوت كثير بيخوف، حسيت حالي ب Hunger Game. هات هات الورق كله. انت لقيت اول ورقة يا رفاية؟ شو مكتوب فيها؟ كانت اصلا كانت في مكان سهل قوي، مستحيل يعني. شو عملت؟ ياه اكيد مش هيفكوها. اهي. ايه okay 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 okay، انا اللي لقيتها. حظك مرة انا اللي لقيتها. كنترول. جرب حظك مرة ثانية. عارفك مرة أخرى، عارفك. ما امبارح ما حيصير شيء بالبيانو. شو في؟ جرب حظك مرة ثانية. ثانية بس. لقيناها في البيانو بس جرب حظك. كنترول. يا كنترول انت بتلعب بينا. كله جرب حظك. كنترول، مساعدة حقيقية لو سمحت. ما فيهاش حاجة. ثانية بس. فيها ترفيه. لا لا لا. حضرتك شو موجود؟ thank you. يا ابن الله. جرب حظك مرة أخرى. جرب حظك مرة أخرى. جرب حظك مرة ثانية. حرام. شفت ليش الطول؟ هيك. يا ابن اللذين. لا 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 لا. control، قول الحق، فين الورقة؟ مساعدة خامسة هلا رح يقول لك. مساعدة حقيقية. حرام يا control، ده انا تعبان. عم ناكل بقى، انا مش تعبت. قادر. عملنا مجهود. دينا. مش ممكن. شو زبالة يا زبالة. دورت انا هنا. اقرب حدا علينا نسيم، واقرب وابعد حدا علينا أنا هايدي كنت يعني. هناك. يعني بالنص. وحياة امي عرفت، وحياة امي بلا عرفت. جرب حظك معك. عباس ليه؟ لا ربح. وحياة امي بلا هون شايفه. بلا. 5 دقائق. وحياة امي والله العظيم عم خلي كسب الساندويتش 5 رايح علي. دقايق. والله العظيم. سبتكم تجيبوا كل الفرص القادمة. ايه عارف انا مشكلتي ايه؟ ان انا اما مسكتها من فوق ما لقيتهاش مفتوحة، ما اعرفش هي انا مفتوحة من والله تحت. العظيم من هون وحياة امي وبيي من هون رايح علي، بدي اخلي الساندويتش حاططها بعيني. يلا مبروك، فوت حكيم. روح اتركوا لبكرة بقى بعد ال prime. control. control بعد لعبه، يلا على سيارة.